بعدين معك انت هبلتني، بكفي ضحك علي، قاعد تحكي لي عندي حساب عندي حساب عندي حساب، انا قلت ايش بيطلع هذا بالاخر مليونير، وكل الموضوع طلع انه عندك حساب على الفيسبوك. هيا يا زلمة حل عني. إذا حابين تعرفوا شو صار تابعونا كل يوم برمضان على قناة الفلسطينية مسلسل شو هالحكي.